حساني. اخي الغالي. اليوم في الجبهة. انا في الجبهة دابا. اي، والجبهه احسن حاجه، دبر الدار فيها جميع المستلزمات اليوميه. دابا غنشوفوا الديور في الجبهة كيفاش عاملين. واخا، شوف. ولا. قبل ما تدخل على عينيك الفوق. هي انا فيه أوه. لا ما تبقى تفكر réseau ما كاينش. ال wifi مع الداخل. تفضل، هادشي كامل اقامات. تورارن. تورارن، تفضل معنا. مع الداخلة. على الداخلة كاين هذا. لاكار. لاكار، يا سلام. صالون يا صالون. و clima، شوف. clima. شوف، انا هو ذا خارج. بارد مع راسك، مبرد. بارد، حسب راسك بحال اللي في وسط الثلاجه. وعينك على البحر، على الفلايك، على الباخرات. ما كاينش الحرارة ما. لا، ما كاينش الحرارة ما. على المرسى، هذه هي المرسى الجبهه. اطلالة شيقه، وزيدك اخي الحساني البلازما ديالك، ثلاجه، سخن، كوزينه ديالك، يا سلام. لا، اطلالة كاينه من هنا، جي معايا. قبل ما ندخلوا الحساني، هذا هو المرحاض بعدا. هي الشوشه ديالك، المسخونين ديالك. مع الدخلة باين. كلشي كاين، يا سلام. زيد حالك هنا، هذا هو بيت النعمه. شوفوا الفويطات والكوزينه، الفويطات كاينين، ها انت. كلشي كاين. فويطات ديما نقيين. ديما يلا كتخرج. مصدرين. كتجي كتلقى فوطه اخرين جدادين هنا منزلين. داكشي يا سلام. شوفوا الاطلاله كاينه من هنايا. الإطلالة، يا سلام. يا سلام. شوف الإطلالة. على المرسى والماكله. الاخوان، اللي بغى شي حاجه، يعني الماكله، كاين المطعم هنايا في القاع، كتجي لك الماكلة حتى لعندك، كذا كل كتطلب كتجي لك حتى لبيت الناس. ما نخممش، بغيتي ما نخدمش كوزينه، مطعم ما هو انت حيت عاون مطعم تورارن عنده جميع الوجبات، الفطور، الغداء، العشاء. اللي بغى شي حاجه، الاخوان، مرحبا بكم عند الاخ حمزه. اخ حمزه. عنده ديور نقيين، انا نخلي لكم النمرة ديالو في الفيديو ومرحبا بكم كامل. هذا هو الاخ حمزه، وهذه هي النمرة ديالو. الاخ حمزه، شي كلمة ديالك. مرحبا بكم، عندنا شقة الكراء مجهزين بال climatisé، في جميع التجهيزات ديالنا. اللي بغى شي حاجة مرحبا، النمرة 06 73 29 19 37. مرحبا بكم الاخوان عند الاخ حمزه، كيرحب بكم في الجبهه. جيبوا الوليدات ديالك والعائلة ديالك ومرحبا بكم في الجبهه، راه الدنيا باقا خاويه، مرحبا بكم، حاو يا سلام. وما تخممش في شهر 8 فين غتجوز ال congé ديالك، ها هو الاخ ما عليك. حمزة. عارف الجبهة. مرحبا بك في الجبهه. يا ابويا، يا ابويا. ويشكا طوريس متي من زان وراون، متي من زان وراون، ودوينك ذي الكمبة وطمريق تيباوم، الطمريق تيباوم، وذا صوضا، وذا سفود، وذا سفود، يقساي يا طر. الاخوان ديالي، السلام عليكم. اليوم ان شاء الله يا ربنا فرحان وجيت ن partager معكم الدار اللي شريت من الارباح ديالي من الفيسبوك. بالنسبة للناس اللي كانوا كيسولوا على الارباح ديالي وكذا، زيد باش ن partager معكم الدار اللي شريت، هي هذه، النمرة ديالي هي رقم 8. زيدوا، مرحبا بكم، زيدوا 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 دخلوا تشوفوا معايا الدار ديالي اللي شريت من الارباح ديال الفيسبوك، هي هذه. هانتوما راه تشوفوا، شوفوا عندي التلفازه هنا، اللهم بارك، شي style جديد. الصور اليوم بدات يشدوا الباب، شوفوا الباب كيفاش كتسد، شوفوا تبارك الله داكشي، العمارة tout option داكشي. اجي بحال هكا هنا خاي ستيتو، تشوفوا الفرش تبارك الله ما شاء الله، ال clima، هذا الشيء كاملة من الارباح ديال الفيسبوك. السداجه هذه، اجي تشوفوا البيت ان شاء الله هنايا. هذا البيت ديال العيال عندي، هانتوما تشوفوا البيت ديال العيال، هذا تكون ها هي. شوفوا تبارك الله ما شاء الله، قولوا اللهم بارك. اجي نوريكم واحد الفيديو شحال جاب لي. شوف الماكينة ديال التصبين، الاريس ديالي هما هنايا، المسائل كذا. والله بديت كنعمر القشع. اجي بحال هكا تشوفوا دابا بيت النعاس وال toilette. ال toilette هو هذا، اجي تشوف ما شاء الله، شوفوا معايا الطواليت كيفاش منو سفسكت عليه القضية كامله. شوفوا شي حاجة واعرة الهضرة. زيدوا معايا تشوفوا بيت النعاس، عندي بيت النعاس هو هذا. الماريو. وهذه الحاجة اللي واعرة هي هذا. جيت، هذه معايا، جيت عندي هنايا الطبيله. شوف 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 كيفاش كطلع، شوف كيفاش كطلع على هذه المدينة الواعره. المدينة اللي بغى يجي concentra فيها يجي عند الاخ حمزه، راه عنده المطعم توران تاعي في الجبهه، وهذه هي الدار ديالو. يجي كري من عنده، يستمتع، يخسر لك الفليسه. اما الا عولتي على الفيسبوك تشري موراها الدار، والله تبقى هذا ساكن في النوال هذا المعاد.